السلام عليكم خاوتي، اليوم نقدم لكم اغنية الراي، ان شاء الله تعجبكم. تنساوش j'aime، abonner، commentaire. قبل نبداو، مانيش غناي بصح حبيت نغني، ما تضحكوش عليا. اسمع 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 اسمع، يوصلنا message وقولوا يعني نسيتك ونحيتك معصية، يوصلونا message وقولوا بلي نسيتك ونحيتك من راسيا، نزيد نعطيلكم صايا يبلاك ديها بيا، يا ولدك سميها ليا، يا ولدك سميها ليا، يخرج لك زعيم راجل، يا يخرج لك زعيم راجل. انتي خاينة وتكذبي وما تعاشرش انا وياك، يا وانتي خاينة وتكذبي يا ما تعاشرش انا وياك، ما كيش مرا وما فيك ريحة الألوفة، يا ما كيش مرا وما فيك ريحة الألوفة، وما فيك ريحة الألوفة. يزيدي سقسي عليا زيدي، يا وزيدي سقسي عليا زيدي، يقولولك يا زعيم راجل، يا يقولولك زعيم راجل، يا وزيدي سقسي عليا زيدي، يا وزيدي سقسي عليا، يقولولك بلي صغير وزعيم، يقولولك بلي صغير وزعيم. désolé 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 désolé، ماكيش هنا يا ودي، ماكيش هنا، انتي سلعة فاسدة والزبون يجي جديدة، يا والزبون يجي جديدة. نتمنى يكون مدرج معك. ايه اسمعها كامل، اسمعها اسمعها. يوصلها message وقولوا لها يبلاني نسيتك ونحيتك من راسيا، يبلاني نسيتك ونحيتك من راسيا، ينزيد نعطيك وصايا يبلاك ديها بيا، يا ولدك يسميها ليا، يا ولدك يزعي راجل، يزيد نعطيك وصايا يبلاك ديها بيا، يا ولدك سميها ليا، يخرج لك زعيم راجل. انتي خاينة وتكذبي يوم تهشاش انا وياك، يوم انتي خاينة وتكذبي يوم تهشاش انا وياك، ما كيش مرا وما فيك ريحة الألوفة، وما فيك ريحة الألوفة. ايوا désolé désolé ما كيش فحلة، désolé désolé ما كيش فحلة، انتي سلعة فاسدة والزبون يشري جديدة، والزبون يشري جديدة. نتمنى يكون ال message الحق. ايه النهاية. إن شاء الله تكون عجباتكم الأغنية. مانيش غناي بصح بغيت نغني، ما تضحكوش عليا. ميرسي. النهاية. إن شاء الله تكون عجباتكم الأغنية. مانيش غناي بغيت نغني.